كامل. دكتور إبراهيم كامل. دكتور إبراهيم كامل. دكتور إبراهيم كامل إبراهيم كامل. يعني في دكتور إبراهيم كامل. دكتور إبراهيم كامل. جيت للدكتور إبراهيم كامل من على المستوى الشخصي قبل المستوى الطبي طبعا شخصية ممتازة جدا فعلا وشخصية إنسانية جدا. أنا ما كنتش متخيلة بجد إن أنا ممكن أقابل شخصية كده. أنا مش ممكن إن نعرفك على حد مش كده يعني. هو الدكتور اللي في مكانه، لأن في يعني حالات كثيرة مثل رمضان والشيخ أبو أحمد، وبصراحة زي ما قالت الشيخ رمضان فعلا هذا درج معجزة. هذا الشيء اللي أقنعني، لأنه حالات موجودة على اليوتيوب وأنا أشكره كثير صراحة، وأتمنى منه التواصل والاستمرار. والذي يمتلك ميزة جميلة جدا من الإبداع، ما شاء الله يعني، وانتم تشوفوا الصورة قبل العملية وبعد العملية وتحكموا. وبحمد الله تم إجراء العملية بنجاح كامل. وأنا سعيدة جدا، حتى زملائي وأصدقائي فرحوا إن شكلي اتغير، بقت ضحكتي حلوة وباينة، وشي اتملى. أجريت العملية، كانت عملية ناجحة كللت بالنجاح، وهذا يرجع الفضل الله سبحانه وتعالى ولا الدكتور إبراهيم كامل. هذا ما عادش عايزة يعني، ما عادش عايزة أموري 100% وكذا، ويرجع الفضل لفخامة وسعادة الدكتور إبراهيم كامل، خلاني نرجع للحياة الطبيعية ووضعي الطبيعي. ونشكر الطاقم الطبي والممرضات والممرضين، واللي مش عايز هنحتفظ بقى ازاي؟ اوكي. بارك الله فيك. صراحة أنا تفاجأت بزميلي قبل، ولكن بعد ما أعمل عملية صراحة أنا شفت شيء رائع سبحان الله العظيم، يعني شيء جميل. والعاملين والأخوان في العيادة الكريمة صراحة يعني مما يسعدني إني أجريت العملية في دار الجمال في المهندسين، وكانت عملية جيدة ومريحة جدا. يعني عملية يوم واحد، يعني عملية شفط دهون، والحمد لله يعني كانت عملية ممتازة. وطلع الدهون دي كلها مني، أنا حاسة بإنه أخف كثير وحتى صحية جدا، والحركة سهلة حتى بعد العملية. سعيدة جدا جدا ومبسوطة جدا جدا وفي قمة الفرح والسعادة، وبفتكر إنه أنا سعيدة جدا جدا في إنه أنا وصلت إلى دار الجمال. فأنا جيت دلوقتي للدكتور إبراهيم عشان يصلح لي الدكتور ده وأبوظه، وأنا بنصح أي حد عاوز يعمل حاجة تجميلية في جسمه إن هو ما يلجاش لأي دكتور ما يكونش معروف أو واثق فيه. طبعا الدكتور إبراهيم كامل إن شاء الله ربنا يوفقه، يعمل لي عملية شد ترهلات واستئصال الدهون وشفط الدهون، وربنا يسهل يعني، وربنا يوفقه يا رب إن شاء الله. تو خارج لسه من العملية من ساعة ونص، حذفنا الدهون ولله الحمد، ما توجعش بس كمية كبيرة وارتحنا منها يا لك الحمد. احنا لسه بصحة وسلامة دلوقتي، مرتاحين منها أوي والحمد لله على كل حال. بصراحة أثبت إن هو أحسن دكتور في مصر، وأنا أنصح كل الكويتيات والسعوديات والإماراتيات يجون يسوون التجميل، لأن بصراحة إيده ملفوفة بحرير وماكو مثله يعني في مصر ولا في الكويت كلش، وذمة وضمير وأخلاق وكل شيء، فياريت